السلام عليكم. عاملين ايه؟ في حاجة عايز اتكلم معاكم فيها مهمة جدا جدا. قابلت او شفت يعني فيديو امبارح، طبعا مدربين التنمية والتحفيز مهارات، قوم اتحرك عافر حاول. في حاجة يا جماعة لازم تفهموها، ان بسبب الخذلان ما عدناش قادرين. على فكرة اللي بيكلمكم ده مدرب تنمية وبعمل الكلام ده، بس بقدر الحالة النفسية، لان برضو انا دكتور صحة نفسية. بقدر لان ممكن يكون الشخص اتخذل فخلاص معافرته انتهت. يعني ايه معافرته انتهت؟ يعني بيقاوم ويحاول وي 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 وي، بس يجي حد يحبطه فيحاول تاني ويعافر، فيجي حد يضايقه فيحاول تاني ويعافر، فيجي عمل كل حاجة بس مش لاقي النتيجة. فده في حد ذاته خذلان. في حاجة عايز اقول لكم، مش هطول عليكم، هما كلمتين. احنا في ضغوط نفسية واقتصادية واجتماعية كبيرة، فياريت ما تحملوش على حد وما تجوش على حد وما تظلموش حد. ادوا للناس اعذار. صدقني انت هترتاح وهو هيرتاح او هي ترتاح. يكفي اقول لكم في النهاية بين قوسين، ناس كتيرة مش قادرة وناس كتيرة مش مرتاحة، وحط تحت الكلمتين دول 50,000 خط. مش مرتاح يعني تعبان جسديا، مش قادر يعني نفسيا، ممكن يبقى عنده اكتئاب منهار، ممكن يصل لحالة من الضغط النفسي ان يفضل ماشي في الشارع يكلم نفسه. ممكن واحدة تكلم نفسها في المطبخ او وهي بترتب الدولاب او يا اخي كده جنون؟ لا مش جنون، كده ضغط نفسي وصل لدرجة كبيرة فبدأت تنفس عن حياتها زي العياط. في النهاية النقطة دي مهمة جدا. نقطة ايه؟ ان لازم نستوعب الناس ان هي ما عادتش مش قادرة، ولازم نستوعب ان في ناس كتير مش مرتاحة فمش راضية فتعبانة نفسيا وجسديا. هترضيهم بالعافية؟ هتريحهم بالعافية؟ لا. فكل اللي ما فيها انك تعذرهم، وكل اللي ما فيها التقدير واحترام ما فيه، بس كده. في نقطة بقى مهمة عايز اكلمكم فيها. انا بكلمكم دلوقتي والنت قاطع، وكان من شوية عملت حبة شوية اشعار نزلتهم في قناتي على اليوتيوب، اسمها قناة نجوم مصر احمد ايوب، دي خاصة بالفن والشعر وكده، ونزلتها عندكم على موجودة على الفيس، احمد ايوب استشاري نفسي والدكتور احمد ايوب بالانجليزي. في وقت النور كان قاطع. تخيلوا دلوقتي وانا بكلمكم النت قاطع. قعدت افكر، هو احنا زمان كنا عايشين ازاي؟ فقعدت افكر، هو التلفزيون والنت اللي بتاع 037 5000، وده لما بدأ يخش النت تقريبا كان في 2001 حاجة زي كده. قلت طب افتح التلفزيون، في كام قناة في التلفزيون؟ كتير كتير قوي، بس زهق وملل، مش عارف اتفرج عليه ولا ايه، وكلهم ابوخ من بعض. عارفين من ضمن الحاجات اللي دايما بحطه في مقارنة كده، بقول الخليج والدول الدنمارك والنرويج والسويد، على ان هم
اوروبيين، اللي هو الدنمارك وهولندا والنرويج والسويد. الاربعه دول اللي هو بيسموا الدول السعيده. دول مع الخليج الاتنين فيهم رفاهيه غير طبيعيه، غير طبيعيه، لدرجه ان هولندا مثلا عملوا في السجون فنادق لان ما فيش جرائم. دنمارك ما عادش فيه سيلز لان الجهاز الكمبيوتر هو اللي بيحاسب وبيعمل، والشعب فيه امانه غير طبيعيه. دنمارك. النرويج تقريبا مشابه. يعني وصلوا لكمية الانتحارات لان خلاص عملوا كل ما فيه الرفاهية والسعادة. لو جينا بصينا في المقارنة في الخليج بيتعاملوا مع الاسود زي القطط، عادي يعني، عادي. تلاقي مثلا واحدة خليجية ماشية فلابسة هنا ذهب ولابسة هنا ذهب ولابسة هنا ذهب وبتاع، يمكن يكاد يكون 100 كيلو ذهب لابسة. المفروض ان هم يحمدوا ربنا جدا، ده يقعدوا يسجدوا لله شكر صبح وليل لمدى الرفاهية اللي هم فيها. والاغرب بقى ان مع الرفاهية دي ما بتلاقيش حد بيشكر، ومع الرفاهية دي ما بتلاقيش حد مؤمن بالعكس. ده هولندا والدنمارك الملحدين اللي بلا دين، اللي بالعكس عندهم دين، هناك اسلام بلا اسلام. عندهم امانه، عندهم احترام الانسانيه، عندهم احترام للحيوانات، عندهم احترام وقبول لاي حد في اي حد ميول او فكر او ايا كان. يمكن في الطائفة اللي هم بيحرقوا القرآن أو بيحرقوا الدين الإسلامي أو كده، سيبكم منها. بس في الشعب الأوروبي اللي هو الدول السعيدة اللي هي ديسكنتافيا تقريبا بيسموها كده، بجد دول ودول يتحسدوا. والله إن كان الدول الأوروبية السعيدة دي أو الخليج عايشين، ودول لازم يتحاسبوا حساب عسير مش زي بتوع مصر او الدول الافريقيه خالص. والله العظيم يعني المفروض دول يتحاسبوا حساب عسير، لان بتوع افريقيا مطحونين مطحونين مش لاقيين ياكلوا، ومصر تايهين تايهين في الحياه، على ان عندهم ذنوب، عندهم بس بجد لا لا، ده مطحونين. احنا كلنا مطحونين لدرجه وصلنا خلاص زي ما قلت لكم حاله من مش قادرين، بنعافر بنحارب بنقاوم وبس، ثلاثه مع بعض. كنت سالت سؤال على الفيسبوك امبارح، انت بتحارب ولا بتقاوم ولا بتغامر؟ 3/4 قالوا بيحاربوا وبيقاوموا. انا كاحمد ايوب بقاوم بس. كلمة المغامرة دي صعبة قوي او مش لاقيينها اصلا. المغامرة دي يعني واحد يروح رحلة مش عارف نهايتها ايه مثلا، او يعمل حاجة مجنونة مختلفة. احنا ما عندناش الفكر ده، قليل يعني. انا مثلا انا فكري مثلا تقدروا تقولوا فري شوية، ما بحبش المعتقدات والعادات والتقاليد اللي موجودة في مجتمعنا، فممكن اغامر، بس مغامرتي برضو ايه محدودة، عشان لو وقعت محدش هيسمع عليا. بجد لازم بتوع الخليج دول يحمدوا ربنا جدا جدا جدا، واي حد في نعمة مهما كانت لازم يحمد ربنا. في ناس اسوأ منه بكتير، انا واحد من الناس الواحد موجوع بس بحمد ربنا، وفي ناس اسوأ مني بكتير الحمد لله. مش هطول عليكم، بس لازم نقدر ونفهم ان في ناس ما عادتش قادرة، في ناس من كتر المعافرة والخذلان خلاص تعبوا. لو حطيتوا في دماغكم النقطة دي بجد كل واحد مننا هيرتاح. ما تسألش هو ده ما بيذاكرش ليه، هو ده ما بيعملش ليه، هو ده ما بينجحش ليه. اعذروه
او اعذروها. ممكن تكون مش قادرة ومش مرتاحة، ممكن اللي انت شايف البهرجة اللي قدامك دي تكون داخلهم اكتئاب او ثنائي القطبين او كبت مدمرهم، او يكفي اقول لك ان عندهم ضغوط نفسية خلاص بقوا في انهيار. يكفي اقول لكم ان العلاج النفسي والعلاج الطب البديل وكل حاجة في الدنيا دي بقت كلها مادة، والناس ما عادتش لاقيه المادة، بقى كل حاجة صعبة. كفاية كده، هم 11 دقيقة بس أظن لخصت لكم الحياة دي كلها برمتها في مصر وفي العالم باختصار. في النهاية ربنا يرضينا ويكبر بخاطرنا ويريح بالنا، احنا تعبنا كلنا. سلام.